السلام عليكم اخواني الطلبه ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه ليكزارسيس نيميرو 15. بالنسبه لينونسي دو ليكزارسيس عندنا فيه دو كيسيون. Question numéro 1, قال لك écrire la configuration électronique du germanium et donner sa position dans le tableau périodique ainsi que la famille à laquelle appartient l'élément. بالنسبه la deuxième question, قال لك 4 éléments possèdent les configurations électroniques externes suivantes. يعني عطانا l'élément X, Y, Z ou W. يعني كل واحد عطانا la couche de valence ديالو. Donc pour une même valeur de n, classer ces éléments par ordre croissant de potentiel de première ionisation وعطانا قال لك de rayon atomique. Voilà. يعني غادي نديرو la première question. أول حاجة غادي نديرو هي la configuration électronique. بالنسبة لا configuration électronique ديال الجرمانيوم يعني GE Z ديالو راه عاطينا إيكال 32. يعني غادي تجينا لا ستركتور إلكترونيك هي 1S2 2S2 2P6 3S2 3P6 4S2 3D10. عاد شحال بقى ليا؟ يعني هنايا قلنا قبل من دي كيكونوا عندي 20 ونزيد عليهم دي يعني غتولي هما 30. شحال بقى خاصني 2 يعني 4 بي 2. يعني الا درت لا كوش دو فالونس ديالي غتجيني هي هادي. هنا باش ما تلفوش فاش يطلب منك البوزيسيون خلي لا كوش دو فالونس كيما هي. فوالا ما تبدلش، ما تحولش هاد 3 دي 10 ما تحولهاش لهنايا. الا كان طالبك لا كوش دو فالونس غادي تجيك على هاد الشكل، يعني غتدخل هاد 3 دي هنايا، يعني غتجي هادشي كامل غادي يجي هنا وغتجينا 3 دي 10 عاد غتجي موراها 4 اس 2 عاد غتجي موراها 4 بي 2 غتولي لا كوش دو فالونس هي هادي. علاش هادي خرجناها لهنايا؟ حيت هادي راها ساتوري. في النيفو ديالكم راه كاين لي بروف اللي كيقبلوا حتى هادي، كيقبل لا كوش دو فالونس كيما هكا، لكن هي خصها تكون هكا في الحقيقه. وكاينين شي وحدين كيديروها على هاد الشكل. هما بجوج راهم صحاح. علاش؟ حيت النيفو ديالكم باقي ما عندكمش. علاش؟ انكم ممكن تخرجوا هادي لهنايا حيت ما تطبقش على غاكل دوك ليشكوسكي، وبالتالي كاين غادي تقراوها في الشيمي دو كورديناسيون بالنسبه للناس اللي غيتبعوا الشيمي. دابا هنايا يعني بغينا حنايا اشنو طالب منا في السؤال نيت؟ قالك دوني سا بوزيسيون دون لو طابلو بيريوديك. يعني البوزيسيون اللي بغيت نحدد البوزيسيون كنت هضرت لكم على جوج ديال عندنا جوج ديال لي كا. عندنا الكا الاولى فاش تكون ان انفيريور ايغال ا 3 و ان فاش تكون ستريكتومون سوبيريور ا 3. هنا ان انفيريور ايغال ا 3 كاينين جوج ديال لي ستركتور ان اس اكس، وبالتالي قلنا هنا راه ار كتكون تكتب ليا على شكل هي اكس، يعني كتساوي لنا اكس، ولا كتكون لا كوش دو فالونس ديالك كتكتب على شكل ان اس 2 ان بي اكس، وبالتالي كتكون عندي ار ايغال هي 12 بلس اكس. فوالا. بالنسبه للكا الثانيه ان ستريكتومون سوبيريور ا 3، يعني قلنا كتكتب لنا لا كوش دو فالونس ديالنا ان اس 2 ان اس اكس عفوا ان موان 1 دي اكس ايغريك ان بي زد. فوالا. وقلنا الا كانت على هذا الشكل يعني كتكون عندنا راه هي R égale X plus Y plus Z avec X, Y et Z appartient à N. فوالا. راه كتبان مزيان. يعني حنا هادشي هو اللي غادي نجيو نطبقوه على الشق الثاني من السؤال. يعني الشق الثاني من السؤال بغا لا بوزيسيون. يعني لا بوزيسيون شنو؟ يعني بغا البيريود، بغا الكولون، وبغا البلوك. فيما تسمعوا البوزيسيون يعني خصكم تهضروا على هادي. تقدر ما تهضرش على البلوك ماشي مشكل، ولكن ما فيها باس انك تذكروا ليه باش ما ينقش لك شي نص نقطه ولا شي حاجه. بالنسبه للبيريود، البيريود عارفينه هو اللين، يعني هو لو نومبر كوانتيك برينسيبال ان ايغال. ملي غنجبدو من لا كوش دو فالونس هي 4 ان ايغال 4
وقلت لكم ما تجدوش من حدا دي. دايره ديما تكون حداها ان موان زان، و اف تكون حداها ان موان دو. بالنسبه للكولون يعني ار ايغال. بالنسبه لاخ شحال كتساوي؟ غادي نشوف اشنو غادي نطبق. يعني انا شحال عندي ان ايغال 4. فين هي الكا اللي عندي، هادي ولا هادي؟ يعني هادي هي ان ستريكتومون سوبيريور ا 3، وبالتالي غتطابق عليها هادي. واش هاد لاكوش دو فالونس عندي راها عندي هي اللي خرجت ليا الاولى، يعني غتجي غتطبق على هادي. هنا شحال عندك؟ ار ايغال اكس بلس ايكغيك بلس زد. هنا هي اكس هي هادي، ايكغيك هي هادي، زد هي هادي. اذا غتولي عندنا اكس بلس ايكغيك بلس زد. اكس شحال تتساوي؟ اكس عندي ايغال 2 بلس ايكغيك هي 10 بلس زد هو 2 ايغال هي 14. فوالا انا خرجت الكولون. اش بقى ليا؟ البلوك. البلوك قلت لكم هو الاخر، هو السكوش الاخرى. السكوش الاخرى هي بي. فوالا انا عطيتو بوزيسيون. دابا بقى ليا الشق الثالث من السؤال. قال لك ainsi que la famille à laquelle appartient l'élément. يعني بغا لا فامي. باللي بغا لا فامي يعني ملي غادي نخرج لا فامي، داكشي علاش غادي نرجع هاد 3 دي لهنايا باش تبان ليا ستركتور. يعني هادي عاد من تنشوفوها فاش تنشوفو في البلوك بي في الطابلو بيريوديك كيكونوا عندي 6 كولون 1 2 3 4 5 6. فوالا هادو لي غازغار. بالنسبه لهذا ديال لي زالوجين، بالنسبه لهذا ديال لي كالكوجين، بالنسبه لهذا ديالاش لا فامي دازوت، وبالنسبه يعني لا فامي دازوت، وبالنسبه لهذا لا فامي دو كربون، وبالنسبه لهذا راه لا فامي دو بور. باش نبقى عاقل عليهم كما قلت لكم ديك النهار، يعني تنبقى عاقل عليها بالاسم ديال بكنوفن. هنا عندي بي سي ان او اف ان او، يعني كنقراوها بكنوفن. بالنسبه لاكوش دو فالونس ديال ليليمون ديالي كتكتب على شكل ان اس 2 ان بي 2. فوالا هنا اوتوماتيكمون كنعرف باش كنعرف غير بهاد الجوج نقدر نعرف اش من كولون اللي عندي، حيت هاد الجوج يعني الكولون 2 في البلوك بي. هكا تقراوهم، ممكن تقراوها هكا. يعني الكولون 2 في البلوك بي كانت مثلا كتكتب لك لاكوش دو فالونس كتكتب لك مثلا هكا ان اس 1، يعني الكولون 1 في البلوك اس. الا كانت 2 كولون 2 في البلوك اس. الا كانت عندي مثلا ان اس 2 ان موان 1 دي 8، يعني الكولون 8 في البلوك دي. حنا علاش درنا هادو؟ حيت الترقيم انترناسيونال اللي تكون في الطابلو بيريوديك كيجي خصك تعطيه الكولون، يعني الرقم ديال الكولون. ميمكنش تقول ليه الكولون كدا في البلوك كدا. داكشي علاش ما كنستعملوش. ميمكنش ليا دابا بحال هنايا الكولون ميمكنش ليا نقول ليه الكولون 2، لكن انت الطريقه ذكيه تقدر تقرا هذه انه الكولون 2 في البلوك بي. الكولون 2 في البلوك بي غتحسب 1 2، يعني هذا هو اللي تيتكتب على شكل ان اس 2 ان بي 2. وبالتالي هذا اش من فامي؟ راه لا فامي دي كربون. فوالا بالنسبه مثلا الا مشيت لهذا، هذا راه الكولون 5 في البلوك بي، وبالتالي لا كوش دو فالونس ديالو كتكتب على شكل ان اس 2 ان بي 5، حيت هذا هو لا كولون 5 في البلوك بي. هكا ممكن تقراوهم، يعني تكون عندكم شويه ديال سميتو. يعني وكيف ما سبقت وقلت لكم انه هاد لي فامي هادو كنقراوهم على حساب هادو. يعني ممكن تقول هنا لا فامي دو بور، لا فامي دو كربون، لا فامي دازوت، لا فامي دوكسيجين، لا فامي دو فليور. هنا لا فامي دو كربون. هذه هي لا فامي ديالك. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 قال لك 4 éléments possèdent les configurations électroniques externes suivantes. غادي نكتبوا هاد
لي كونفيغوراسيون هما الاولين، يعني عندنا ليليمون اكس، يعني هادو سمى لنا اكس، كونفيغوراسيون الكترونيك ديالو هي ان اس 2 ان بي 4. ليليمون الثاني عطاه لنا هو ايكغيك، قال لك ان الزد ان لا كوش دو فالونس ديالو هي ان اس 2 ان بي 5. عطانا ديال واحد ليليمون اخر اللي هو زد، قال لك لا كوش دو فالونس ديالو هي ان اس 1، وعطانا واحد لا كوش دو فالونس ديال دبليو في. هذا راه ماشي تونغستان، هذا راه غير هادو غير سماهم عشوائيا، يعني قال لك ان اس 2 ان بي 6. فوالا هادو هما لي زيليمون ديالي. اش قالك في لا كيسيون؟ قالك بوغ اون ميم فالور دو ان، يعني خصك تعرف اشنا هي بوغ اون ميم فالور دو ان، يعني راهم كاينين في نفس البيريود ولا في نفس اللين في الطابلو بيريوديك. يا كلاسي سي زيليمون باغ اوردر كرواسون. باغ اوردر كرواسون فاش؟ قالك دو بوتونسييل دو بروميير ايونيزاسيون وقالك دو غايون اتوميك. ندير واحد التذكير بعدا. عرفنا في الفيديو اللي قبل، هنايا عندنا في الفيديو اللي قبل شنو عرفنا ان لينيرجي ديونيزاسيون في الطابلو بيريوديك زاد الا كنا في اللين زاد اوغمونت، لينيرجي ديونيزاسيون اوغمونت. في الكولون زاد ديميني، لينيرجي ديونيزاسيون اوغمونت. وهادو غادي نزيدو بيناتهم بجوج هكا. بالنسبه لافينيتي الكترونيك في اللين ولا في نفس البيريود، يعني تنقولوا ان زاد اوغمونت لافينيتي الكترونيك اوغمونت، زاد ديميني في الكولون يعني لافينيتي الكترونيك اوغمونت. هنايا كنزيدو بيناتهم بجوج. بالنسبه للالكترونيغاتيفيتي، الالكترونيغاتيفيتي قلنا الا كنا في اللين يعني ان زاد اوغمونت الالكترونيغاتيفيتي اوغمونت. الا كنا في الكولون زاد ديميني الالكترونيغاتيفيتي اوغمونت. الا كنا هكا غادي يكون عندنا على هذا الشكل. هادو نفس الحاجه، يعني في الطابلو بيريوديك كيتغيروا بنفس الشكل. دابا غادي ندوزو للغايون اتوميك. الغايون اتوميك قلنا العكس ديال هادشي. الغايون اتوميك زاد اوغمونت في اللين، يعني الا كانت زاد اوغمونت في هذا الاتجاه، الغايون اتوميك راه تيديميني يعني كيمشي في هذا الاتجاه. يعني الا كانت زاد ديميني لو غايون اتوميك اوغمونت. الا كنا في الكولون هكا، الا كنا في الكولون قلنا زاد اوغمونت لو غايون اتوميك اوغمونت. الا زدينا بيناتهم غادي يكون هكا، باستثناء قلنا الا كنا في البلوك بي، مثلا عندنا البلوك بي هو هذا، الا وعندنا الطابلو بيريوديك المهم كعلى هذا الشكل. يعني قلنا الا كنا في البلوك بي شنو تدير الغايون اتوميك كيمشي في هذا الاتجاه. هذا واحد الاستثناء اللي كاين عندنا ما كاينش. نتوما عرفوا غير هادو، بارك عليكم، عرفوا غير هادو حاولوا تعقلوا عليهم هكا باش ملي يجيكم شي سؤال بحال هذا اللي غادي نخرجوا دابا غادي تخرجوا به. هنا شنو قال لك؟ شنو الكاستيون شنو تتقول؟ قال لك pour une même valeur de n، يعني في نفس اللين ولا في نفس البيريود، classer ces éléments par ordre croissant de potentiel de première ionisation. يعني غادي نجي ندير A. بالنسبه ل A شنو يعني غادي نخدم بلينيرجي ديونيزاسيون ولا البوتونسييل ديونيزاسيون راهم كيف. يعني هذا قلنا كي اوغمونطا هكا. دابا شنو خصني ندير انا؟ خصني نجي نرتب هادو بعدا، عاد نجي نرتبهم باغ اوردر كروسون، يعني خصني نحطهم كيما محطوطين في الطابلو بيريوديك. مثلا عندي هذا هو اللين ديالي في الطابلو بيريوديك، هو هذا. يعني هنا عندي مثلا هكا. هنا شنو غادي يكون الاول؟ ليليمون الاول اللي غادي يكون عندي في الطابلو بيريوديك في اللين شكون هو؟ غيكون عندي بطبيعه الحال هو هذا زد، حيت هذا البلوك اس هو اللي سابق الاول، هذا تينتمي لافامي داركالا، هما راه في نفس اللين. يعني راه ان ديالهم قال لك اعتبرها متساويه، خذها 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 افترضها كيما بغيتي. يعني هذا هو اللي غيكون الاول، يعني الزاد هنايا
بالنسبه للثاني شكون هو اللي غادي يتبعو؟ الا خدينا هادو راهم كاملين تنتميو للبلوك بي. بالنسبه تنتميو للبلوك بي شكون هو اللي غادي يسبق؟ واش اللي عنده بي فيها 4 ديال لي زيليكترون ولا 5 ولا 6؟ هادو شنو قلت لكم تتقرا؟ هادي تتقرا يعني تقدر تقرا نتايا ان الكاتريام بيريود ان الكاتريام كولون في البلوك بي، ولا السانكيام كولون في البلوك بي، ولا السيزيام كولون في البلوك بي. يعني هذاك ديال لي غاز غاغ راه هو الاخر. يعني هذا هو اللي غادي يجي يتبع ليا هذا. يعني هذا هو في البلوك بي غيكون هو الاول. يعني عندي هنا اكس، شكون هو اللي غادي يتبعو؟ غادي يتبعو هذا حيت عنده بي 5، يعني الكولون 5. هذا كولون 4 في البلوك بي، هذا الكولون 5 في البلوك بي، يعني هذا ايكغيك. وشنو غادي يتبعو؟ غيتبعو هذا هو الاخر يعني دبليو. حتى لهنا مزيان. يعني دابا شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي وغادي نرسم مثلا بحال هاد السهم وغادي نستفهم عليه. يعني هذا راه اوردر كرواسون. هنايا شنو عندنا؟ يعني البوتونسيال ديونيزاسيون ولا كنسميوه لينيرجي ديونيزاسيون. هنا غادي نجي وغادي نحط ليليمون الاول اللي غادي نحط، يعني اللي عنده البوتونسيال ديونيزاسيون ديالو هو الصغير. شكون هو هذا؟ حيت قلنا كيكبر كيبدا يكبر من هنا وهو غادي. يعني زاد هو الاول، هو اللي عنده البوتونسيال ديونيزاسيون صغير. غادي يتبعو اكس، غادي يتبعو لنا ايكغيك، وغادي يتبعو لنا دبليو. هذا ساليت معاه. راه نشوفو دابا بي قال لك كلاسيون باغ اوردر كرواسون على حساب الغايون اتوميك. بالنسبه للغايون اتوميك شنو قلنا عليه؟ الغايون اتوميك قلنا اوغمونت في هذا الاتجاه بالنسبه للين، بالنسبه للكولون اوغمونت في هذا الاتجاه يعني فيغ لو با، وهنايا غادي يكون هكا. يعني الا مشيت غادي نمشي انا على حساب اللين، يعني غادي نمشي على حساب هذا الفوقاني. شكون هو الاول اللي عنده الغايون اتوميك؟ هو الصغير، يعني هو هذا. حيت قد ما غادي نبداو غادي من هنايا هو كيكبر. يعني غادي ندير ليه حتى هو واحد السهم هكا، غادي ندير هنا بليس باش نعرفو لوردر كرواسون. كنزيدو هنايا عندي الغايه. يعني هنا شنو الاول؟ ليليمون الاول اللي غادي يجي عندي هو دبليو. الثاني اللي غادي يتبعو هو ايكغيك، الثالث هو اكس، الرابع هو زد. فوالا.